اروح اشتري ticket مال قطار من صوفيا بلغاريا الى بوخارست. بوخارست نشوفها، شنو تقول لي؟ تروح لها ما تسوى، ما ادري، شوف الله كريم. اكو ملاحظة على الدول الفقيرة، دائما الدول الفقيرة تكثر بها تماثيل الأسود. نعم، انه تمثال الاسد، ما اعرف ليش الدولة الفقيرة دائما عندها اسد، ما اعرف شنو الفائدة، شنو الغاية. انت فقير لك يا اسد يا دنيا. حلوة، باوع اسد السود على قولتهم. دا احس نفسي في فيلم روسي، الاجواء حيل روسية. باوع مش عارف، بس هي هيك الاجواء نوعا ما حارة، ناس لطيفين اغلبيتهم فت، ما اعرف شنو التفسير انه اغلبيتهم فت، يعني برايي يا اما فقراء او هم صحيين، واحد من الاثنين كافي، بس حلوين. شلون بالمناظر طالع ذبانه لو لا؟ طبعا هواي عندهم تنزل من الدرج، كلش هواي، وريحة بول وظلمة. شكو هنا؟ بايسكلات، بلد يعشق البايسكل. لنسأل السلامات، لقيت الله عندهم، لقيت الله مساعدة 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 مساعدة. خلاص بعرضك بريطانيا وحدت العالم على لغة الإنجليز. بلكت الله هاي عندها كاكا، اسمها كاكا، شوفها كاتشي كاكي. Okay, let me ask. They don't speak the language. Excuse me, do you speak English? I want to go from Sofia to Bucharest by train or bus. Do you know any place that I can go and book a ticket? Yes, the central rail station is here. Also, the bus station is here. Okay. If you want to go there, come. Thank you so much. Thanks for helping. Thank you for your time. People are nice here. Yeah. If you want to take bus. It's only bus, there is no train? Yeah, there is also a train. Okay. Where do you want to go? I want to go to Romania, and Romania. then go to Budapest. Okay. So the rail station is right there. Left. Okay. The bus station is right. I mean, like the old, like the big building? Yeah. Okay, that's the real station. Okay, got it. No worries. What's your name? Angel. Angel Yasso. Nice meeting Nice you. to meet you Take too. care. Take care. حلو. اسأل. دلاني والله. معلومة من صوفيا لبوخارست 6 hours، تروح تاخذها بالباص. جميل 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 جميل. اكو اوقات باكر انا هنا، ما اعرف ليش دا اتخيلها بشتا مرعبة، دا اتخيلها بالشتا مرعبة هاي المدينة، ما اعرف ليش، غريبة وهادئة، مناطق بيها بس بنفس الوقت حلوة. امشي وما ادري وين، كيفي، يمنى يسرى، يسرى يمنى، يمنى يسرى، يسرى يمنى. شوف الله كريم وين تصفى. جميل الانترنت العظيم، وين ما توقف تطلع تقول له وديني المكان اللي اريد اروح له. اخ اخر يوم ببلغاريا. بلغاريا اخر يوم، اخر يوم بلغاريا. بس شوي خف. شوي غراض عندي، دحس تورطت بهالغراض، المفروض بس الجنطة. رايح من بلغاريا لرومانيا بوخارست. بعض الناس يقولوا لي بوخارست تعبانة ما بيها شي. راح اشوف اذا حسيت بشي باقي بيها، ما حسيت افلت. انا شنو طالع برات style، يقولوا تشبه برات، قلت لهم حبيبي برات هو يشبهني، شنو تشبه برات؟ هذا البرات الحقيقي. اكو ريحة صار لي سنين ما مشتمة، اشتميتها ببلغاريا. هاي الريحة مال العفونة القديمة مال المحلات تكتمها هنا، مال القديمة المدينة. واحد واحد منتهي، قديمة حيل. طبعا هواي عندهم تنزل جو القاع، اعتقد لان بلد كلش بارد يحتاجون هواي اشياء انه تنزل بيها دفو، لان شتاء مبين مرعب. ازدحام الدنيا محترقة. شوف just bought a ticket from Sofia to Bucharest, Flixbus, for €45. بهذا هذا خلي هنا. Trying to put بس خلينا نشوف seat يا رقم C12A. 25 11 15 12A. Yeah, okay. I think next to you. Yeah. Sorry.